مرحبا أصدقائي. إذا دائما في إطار الكور ديال لا فيسكاليتي سيمستر 5 اليوم غنشوفو واحد الكا دائما في إطار لامبو سور لي سوسيتي. عندنا واحد لا سوسيتي سوفيكا اللي هي واحد سوسيتي انونيم، راس المال ديالها هو رأس المال ديالها اللي هو مليون ديال الدرهم. دونك بارسيالمون ليبيري، يعني ماشي توتالمون ليبيري، partiellement libéré يعني ماشي totalement libéré. Au titre de l'exercice 2020 il vous remet les informations suivantes. donc بالنسبة لسنة 2020 عطاتنا هاد المعلومات. دونك عندنا هنا واحد ليكستري ديال سي بي سي، دونك فيه les charges d'exploitation, charges financières, charges non courantes, impôts sur les résultats, produits d'exploitation, produits financiers, produits non courants, résultats net comptable. donc اللي كيبان لكم شوية غريب هو انهم عاطينكم الريزولطا نت وعاطينكم لامبو سور لي ريزولطا. دونك كيفاش كنتعاملوا مع بحال هاد الحاله هادي؟ اذا عندنا بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون عندنا واحد الفاكتور داشا دو مارشانديز اللي هي كونطابيليزي اون تي تي سي، يعني شرينا السلعه ودخلناها اون تي تي سي ب 30000 درهم. عندنا فاكتور داشا دان اورديناتور، يعني شرينا واحد الاورديناتور ب 16000 درهم، امورتيسمون اونغوجيستري واعتبرناها من لي شارج ديكسبلوطاسيون. وعندنا ان فاكتور دو ديبلاسمون دان ريبريزونطون كوميرسيال ديال 4000 درهم اور تاكس. اذا هنا قالك بالنسبه لجوج شارج فينونسيير عندنا 30000 درهم دانتيغي دو ريمينيراسيون دي كونت كورون داسوسي. كونت كورون داسوسي شحال فيه 600000 درهم، لو طو ديال 5%، ولو طو اوتوريزي هو 2.25%. دونك بالنسبه اللي ما فاهمش شنو هو كونت كورون داسوسي، ما فاهمش يعني اللي ما شافش الفيديوهات الاولين يرجع يشوفهم، لان هاد الفيديوهات اللي كنديروهم على اساس انكم شفتوا الفيديوهات الاولين. بالنسبه لثلاثه شارج نون كورونت عندنا 2800 درهم ماجوراسيون بور بايمون تارديف دي زاكونت، وعندنا 78000 درهم ديال لي زاكونت بروفيزيونيل، يعني لي زاكونت اللي خلصنا في هذاك العام، لي زاكونت اللي خلصنا في هذاك العام. داكوغ. بالنسبه لي برودوي ديكسبلوطاسيون فيهم واحد 800000 درهم شيفر دافير و 50000 درهم برودوي اكسيسوار. دونك بالنسبه ل 5 عندنا برودوي فينانسيي. برودوي فينانسيي فيها 12000 درهم دي برودوي دو بارتيسيباسيون دون لو كابيتال دين سوسيتي، يعني 12000 درهم بارتيسيباسيون دون لو كابيتال دين سوسيتي، يعني دي ديفيدوند اللي كيجيونا ارباح اللي كيجيونا من واحد السوسيتي اللي حنا داخلين فيها كوم دي زاسوسي. وعندنا 1500 درهم دامبو سور لي زانتيغي دان كونت ا تيرم. دونك كونت ا تيرم او طو دو 20%. دونك كونت ا تيرم يعني هما كنكونوا حاطين الفلوس ديالنا دايرين لهم لي باغن بلوكينهم، بلوكينا لواحد السوم دارجون وكناخدو عليها دي زانتيغي. بالنسبه للبرودوي نون كورون عندنا واحد 9000 درهم دي سيفونسيون غوسيو. اولا قالك ديتيرميني لو ريزولطا فيسكال. دونك اول حاجه يا اما هنا كديروا الريزولطا افون امبو ولا كديروا الريزولطا نيت. غير هو ملي كديروا الريزولطا نيت كونطابل اللي غنجيبوها من سي بي سي بيان سور، اللي كتجيبوها من سي بي سي بيان سور، خاصكم ما تنساوش انكم تجيبوا الريزولطا نيت كونطابل. دونك الا شفتوا زي ريزولطا نيت كونطابل خاصكم ما تنساوش هاد لامبو سور لو ريزولطا كتزيدوه مع لي ريانتيغراسيون. داكوغ. دونك اول حاجه كنبداو بها الريزولطا نيت كونطابل 273600. دونك 273600 والريزولطا امبو سور لو ريزولطا كيكون اكسكلو من دروا دو ديديكسيون، يعني لامبو سور لو ريزولطا ما كيكون شارج نون ديديكتيبل كنزيدوه. داكوغ. وبهاد الطريقه غيولي عندنا تمايا بحال حطينا الفوق لامبو يعني الريزولطا افون امبو، ريزولطا كونطابل افون امبو. صافي. غنمشيو دابا لاناليز ديال لي برودوي. اول حاجه عندنا الشيفر دافير سي ان برودوي امبوزابل. عندنا لي برودوي اكسيسوار تا هما سي ان برودوي امبوزابل. عندنا لي برودوي دو بارتيسيباسيون ولا لي ديفيدوند، ها هما لي برود ديفيدوند ديال 12000 درهم. دونك هادوك لي ديفيدوند راهم شارج
un produit non imposable يعني مع les déductions. Donc produit de participation exonéré à 100% يعني ما في، donc غيتنقص مع les déductions ب 12000. عندنا intérêt، عندك قالك le produit imposable au montant brut. L'impôt constitue un crédit d'impôt déduit de l'IS à payer. Donc شنو عندنا هنا؟ قالك عندنا عندنا واحد 1500 درهم sur impôt sur les intérêts d'un compte à terme. شوف دابا هادوك لي زانتيغي اللي كيكونوا كونت ا تيرم كتكون كتخلص عليهم واحد لامبو. مثلا هاد لي زانتيغي المونطون ديالهم هو 100 درهم مثلا، كتخلص عليهم واحد 20%، يعني شحال كيبقى فيهم؟ كتبقى فيهم 80 درهم. دابا نورمالمون هما كيجيونا النت، حنا خصنا ندخلوهم بروت. خصنا حنا في لا فيسكاليتي لادمينستراسيون فيسكال كتقول لك هادوك لي زانتيغي اللي كيجيونا على واحد الكونت بلوكي، اللي كيجيونا على واحد الكونت بلوكي، على واحد الريمونيراسيون ا تيرم، ما خاصكش تدخليه بالنت، خاصك تدخليه بالبروت. يعني حنا خصنا ندخلو بال100، خصنا ندخلو 100، وهذاك المونطون ديال لامبو حتى كنحسبوا لياس وكنحيدوه، هذيك 20 كنقصوها. دونك لياس ابيي كتساوي لياس دو ناقص هاد 20، وهذيك 20 كتسمى كريدي دامبو. وهاد القضيه هادي راه سبق دوينا عليها بالتفصيل وشرحناها في واحد الفيديو سابق، اللي ما مفرجش في الفيديوهات اللي درنا الاولين يرجع لهم. دونك دوينا على هاد القضيه هادي. دونك انا نورمالمون الا كنت مدخل هذيك 80 غادي نزيد واحد 100، غنزيد 21 مع لي ريانتيغراسيون عاد باش غنقصها. سينو الا كان بحال في هاد الحاله هادي ما قالش ليا راني دخلتهم بالنت، هنا جا ديريكتومون عطاني ديك لامبو. دونك هاد لامبو هادي ما غندير لها والو. علاش؟ حيت هاد لي زانتيغي دان كونت كورون ا تيرم، هاد لامبو ما غادي نقصها، ما غادي ندير لها والو دابا. علاش؟ لانني في الاول هذاك لانتيغي اللي كيجيني كندخلو مع لي برودوي فينانسيي بالبروت حتى كنحسب لياس دو عاد باش كنقص هذيك المونطون ديال لامبو وكتسمى كريدي دامبو. صافي. دونك اولا بعدا هذاك لانتيغي هو c'est un produit imposable au montant brut. D'accord? Donc l'impôt هو c'est un crédit d'impôt déduit de l'IS à payer. Donc هذاك l'intérêt كندخلوه بالبروت، ما كندخلوهش بالنت. بعض المرات الا لقينا في شي اكزامان انه داخل بالنت، هذيك المونطون ديال لامبو، هذيك الغوتوني على سورس كنزيدوها مع لي ريانتيغراسيون حتى من بعد اش كنحيدوها. دابا ما قال لي والو، اذا غنعتبرو داخل بالبروت. دونك هذيك لامبو ما غندير لها والو حتى نحسب لياس وغنحيدها. Produits non courants, ce sont des produits imposables. D'abord, غنمشي l'analyse des charges. عندي achat de marchandises. عندي achat de marchandises. شنو داير ليا هما؟ شنو داير ليا هنايا؟ قالك achat de marchandises. Achat de marchandises, une facture d'achat de marchandises comptabilisée en TTC. دابا هاد لي marchandises هادو خاصهم يكونوا ديديكتيبل. اش خصني ندخلهم؟ خصني ندخلهم اور تاكس. دابا ملي كنديرو اشاد مارشانديز لو كونت 6111 خصني ندخلهم اور تاكس، ياك؟ دونك انا خصني ندخلهم اور تاكس، ولكن انا حاسبهم تي تي سي، يعني مزيد التيفيا، يعني انا زايد التيفيا. حيت شنو هو التي تي سي؟ هو الاور تاكس بلس التيفيا. اذا هذيك المونطون ديال التيفيا اللي زايد باش نفوق لي شارج انا خصني نحيدها. دونك شنو كندير؟ كنجي في الاخر وكنزيدها. دونك اللي ما فاهمش هادشي راه غادي يمشي يرجع من الاول. داكوغ. دونك شنو عندي اشا دو مارشانديز ديديكتيبل اون اور تاكس، وهاديك المونطون ديال التيفيا اللي داير انا غنعاود ندير لها لا ريانتيغراسيون دو لا تيفيا.
دونك غادي ندير 30,000 على 6 كتساوي 5000 درهم. دونك التيفيا المونطون تي تي سي عندي هو 30,000. دونك هاديك ما كنقسموش ديما على 6. دونك المونطون تي تي سي دونك 30,000. دونك شنو كندير انايا؟ الا بغيت لوغ طاكس كندير 30,000 على 1.2. هذا هو لوغ طاكس. وإلا بغيت التيفيا اش كندير؟ كندير 30,000 على 1.2 اللي هو لوغ طاكس. وفاش كنضرب هذا كنضربو في التيفيا في 0.2. ولا جيتي تشوف هذيك 0.2 قسمة 1.2 ياك، هادي غتعطيك 1/6. غتعطيك 1/6. يعني بحال كتشد هاد المونطون تي تي سي، بحال كتشد هاديك 30,000 وكتقسمها كتضربها في 1/6. يعني بحال كتقسمها على 6 غتعطيك التيفيا صافي. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير التيفيا هي 30,000 على 6 5000 درهم. دونك هذيك المونطون لا بارتي اللي عندها علاقه بالتيفيا كنزيدها مع لي ريانتيغراسيون 5000 درهم، لان هذاك المونطون ديال لاشا د مارشانديز خص يدخل اوغ طاكس وانا مدخلو تي تي سي. دونك لا بارتي ديال التيفيا كنزيدها مع لي ريانتيغراسيون كنحيدها لك. ملي كنزيدها مع لي ريانتيغراسيون بحال كنحيدها لك لانها نو اكسبتي فيسكالمون. انت خصك تدخل غير 25,000 اللي هي اوغ طاكس، وانت مدخل لي 30,000. يعني زايد ديك 5000 باش ناقص ديك 5000 باش الريزولطا يكون عندك ديفيسيتير مزيان باش ما تخلصش بوكو دامبو. دونك الدوله كتقول لك لا، هذيك التيفيا انا غنزيدها لك مع لي شارج، غنغيانتيغريها لك مع لي شارج، حيت انت ما من حقكش تدخل تي تي سي، خصك تدخل اوغ طاكس صافي. شنو عندي عاوتاني؟ عندي achat d'un ordinateur. Donc هذا achat d'un ordinateur ce n'est pas une charge. L'ordinateur كاين مع les immobilisations في l'actif immobilisé. Donc انا شاري واحد ليليمون ديال l'actif immobilisé وحاطو مع لي شارج. donc هذه c'est une charge. donc la cause ما كايناش. donc هنا فاش كنشري شي اليمون في الكلاس 2 وكنحطو مع لي شارج دونك كيتعتبر كونط داكتيف. لي كونط داكتيف نون ديديكتيبل، يعني شارج نون ديديكتيبل. دونك غنحط 16,000 في المونطون ديال داك لورديناتور. شنو عندي عاوتاني؟ عندي فاكتور دو ديبلاسمون دان ريبريزونطون كوميرسيال. دونك في الكور ديال التيفيا لا تاكس سور لا فالور اجوتي غنشوفو بان لي فري دو ديبلاسمون و لي فري ديال الميسيون و لي فري دو ريبريزونطاسيون كيكونوا اكسكلو من الديديكسيون، كيكونوا اكسكلو من الدغوا ديديكسيون، يعني ما كنديروش ليهم لا ديديكسيون. دونك ملي كنكونطابيليزيهم تي تي سي، كيتكونطابيليزاو تي تي سي داكوغ. دونك سون كونطابيليزي تي تي سي. دونك انا هذيك المونطون ديال التيفيا وانا مدخلهم اوغ طاكس، يعني هذيك لا بارتي ديال التيفيا انا ضايع فيها. دونك نورمالمون هاد لي فري دو ديبلاسمون اي ديال واحد الريبريزونطون كوميرسيال انا مكونطابيليزيهم بلوغ طاكس، الوغ كو انا ما عنديش الحق في لا ديديكسيون. يعني انا خصني نكونطابيليزيهم تي تي سي وانا كونطابيليزيتهم اوغ طاكس. دونك انا ضايع في هذاك المونطون ديال التيفيا، ما زيدهاش مع لي شارج، ضايع فيها. دونك انا اش غندير دابا؟ غادي باش نحسبو الريزولطا بروت فيسكال كنقصو لك هذيك المونطون ديال التيفيا كنقصوها لك مع لي ديديكسيون. دونك شنو عندي 4000 مضروبه في 20%. 4000 مضروبه في 20% هي 800 درهم. دونك 800 درهم كنحطها مع لي ديديكسيون. عندي لانتيغي دي كونت كورون، وهادشي سبق دوينا عليه. اول حاجه لا كونديسيون الاولى اللي غنشوفو اش كيقول لك، واحد لانفورماسيون هنايا
كيقول لك بان le capital راه partiellement libéré. Donc une fois le capital qui compte partiellement libéré صافي ما تبقاش تناقش هذيك لا شارج il est non déductible ديال l'intérêt. Donc le montant de l'intérêt réintégration totale car le capital n'est totalement libéré. Donc 30,000 درهم 30,000 درهم. دونك شنو كندير كنشد هذيك 600,000 هذيك 600,000 كنشد 600,000 ماشي كنغيانتيغري غير اون بارتي ولا 600,000 نضربها في 0.05. دونك هي كنشد هذيك المونطون ديال لافونس اللي عطانا داك لاسوسيي فوا لو طو اللي ابليكينا عليه هي 30,000 درهم. دونك هنا ما غنشوفش الكبير الصغير ولا غنقارن لو طو اوتوريزي ولا لا. اون فوا ملي كيقول لك لو كابيتال بارسيالمون ليبيري يعني ماشي توتالمون ليبيري كتشد هذيك لانتيغي كامل وكدير دي شارج نون ديديكتيبل. دونك سي اون شارج نون ديديكتيبل 78,000. امبو سور لو ريزولتا هادشي اللي قلناها. عندنا لي ماجوراسيون charge non déductible. عطينا واحد لي ماجوراسيون راهما دي ماجوراسيون pour paiement tardif des acomptes 2800. دونك هذيك هي سي اون شارج نون ديديكتيبل. عندنا لي زاكونت بروفيزيونيل. دونك لي زاكونت الا كانوا عاطينهم لك اللي يكون في ليكزامان كتعتبروا شارج نون ديديكتيبل كنزيدوهم. و بيان سور لامبو سور لو ريزولتا الا كنت حاط هنا الريزولتا نيت خصني نحط هنا لامبو سور لو ريزولتا مع لي ريانتيغراسيون. دونك كنشد هذيك الريزولتا نيت كونطابل اللي خدمت بها كنزيد على هاد لي ريانتيغراسيون كنحيد منها لي ديديكسيون كتعطيني ريزولتا فيسكال ديال 461,000. هاد الريزولتا فيسكال نيت باسكو هنا ما عنديش ديفيسيت زيرو. السؤال الثاني قال كالكولي لي هيستوريك اي لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك سي فاسيل لي هيستوريك كيما سبق وشفنا كنديرو الريزولتا فيسكال نيت فوا لو طون موان لا سوم ا ديدوير. دونك عندي 461,000 هذه هي المونطون ديال الريزولتا نيت فيسكال. هاد 461,000 داخله في الترونش ما بين 300,000 وواحد ومليون. اذا لو طو ابليكي هو 20% ولا سوم ا ديدوير هي 30,000. دونك بهاد الطريقه لي ستيوريك اللي خصنا نورمالمون تيوريكمون نخلصو للدوله هو 62,200. الوغ لا كوتيزاسيون مينيمال. La cotisation minimale هي chiffre d'affaires plus produits accessoires plus le produit financier sauf les dividendes. إلا لا كان البروف ديالكم ما كيتسوقش لي ديفيدوند تبعوا البروف ديالكم plus les subventions et dons reçus. هادشي كنضربوه 0.5%. دونك chiffre d'affaires عندي 800,000 درهم اللي هو vente de marchandises. chiffre d'affaires هو vente de marchandises راهو chiffre d'affaires 800,000 درهم. برودوي اكسيسوار راهم عاطينا 50,000 درهم. برودوي فينونسي راهم الفوق اللي هما 25,000 ناقص 12,000 ديال ديفيدوند زائد 9,000 ها هي ديال سيبفونسيون غوسي. كنضربو هادشي في 0.5 وكنقسمو على 100 غتعطيني كوتيزاسيون مينيمال 4,360 درهم. من بعد السؤال قال لك ديتيرميني لي اس دو او تيتر دو ليكزيرسيس 2020. دونك لي اس دو هو البلوز élevé. دونك on a l'historique supérieur à la cotisation minimale. دونك لي اس دو هو 62,200 درهم هو الكبير. ولكن l'entreprise doit verser le montant de l'ISD du milieu du crédit d'impôt. دونك هنا قال لك السيدي كاين عندي واحد لانتيغي على لي كونت ا تيرم ياك كاين عليه واحد الكريدي دامبو. هاد لامبو هادو اللي قال لنا هنا اش قال لك هنا قال لك هنا واحد 1500 درهم دامبو سور لي زانتيغي دان كونت ا تيرم. دونك هذاك لامبو على لي زانتيغي دان كونت ا تيرم ما كنحيدهمش فاش كيجيني هذاك لو برودوي هذاك لو برودوي هو راه ابليكي عليه واحد الغوتوني على سورس واحد لامبو. يعني هذاك البرودوي ديال هذاك الكونت بلوكي ديال هذاك الكونت ا تيرم راه ديجا ابليكي عليه واحد لامبو. هاهي غنجبدها لكم سبق وشفناها هادي الساتشي سبق وشفناه ها هو.
قلنا بأن les intérêts provenant de placements à revenu fixe doivent être incorporés dans les produits financiers par leur montant brut. يعني خاصهم يدخلوا بالبروت. هذيك la retenue à la source de 20% non libératoire de l'IS يعني اللي ما كتعطيكش الحق انك تحرر من l'IS مالها est considéré comme un crédit d'impôt qui تكون imputable sur l'IS. Donc on parle de la taxe sur les produits de placement à revenu fixe TPPRF. دونك سبق شرحناها في واحد الفيديو مزيان، يعني اللي ما فهمش اش كنقول يرجع للفيديوهات، ما ديما ندير ليه. حنا دابا كنشوفوا غير لي زيكزيرسيس باش كنتمرنوا. اذا هذاك لياس اللي هو دو كنحيد منه هذاك الكريدي دامبو ديال هذيك لي زانتيغي ديال لي كونط ا تيرم ديال 1500 درهم، كيبقى ليا لياس ا بيي اللي هو 60700 درهم. ابخي ملي كنبغي ندير ريغولاريزاسيون ديال لياس، دونك عندنا لياس ا بيي هو 60700 درهم، يعني لياس دو اللي حسبنا نقصنا منه الكريدي دامبو. لي زاكونت بروفيزيونيل اللي خلصنا وسط العام ها هما راهم عاطينهم لينا. قالك سيدي اكونت بروفيزيونيل ديال 78000 درهم. شحال خلصنا وسط العام؟ ديال 78 خلصنا 78000 درهم. هاد لي زاكونت بروفيزيونيل ديال 2020 هادو هما لياس دو ديال 2019 خلصناهم في 2020. دونك حنا في 2020 خلصنا 78000، يعني خلصنا اكثر من داكشي اللي خصنا نخلصو نورمالمون 60700 درهم. Donc, l'IS a payé inférieur aux acomptes. L'entreprise dispose d'un excédent. Donc, هنا كنت سال الدولة، أنا خلصت أكثر من داكشي اللي خصني نخلص. Alors, l'excédent شنو هو؟ les acomptes moins l'IS a payé. les acomptes 78000 ناقص 60700 17300. هاد l'excédent doit être imputé sur les acomptes provisionnels de l'exercice suivant. دابا في 2021 غادي نشد هاد 60700 غنقسمها على 4. 60700 divisé sur 4 هي 15175. هاد 15175 غنخلص، خصني نخلص 15177 قبل شهر 3 في الاخر ديالو، نخلص 15175 قبل شهر 6 في الاخر ديالو، 15175 قبل شهر 9 في الاخر ديالو اكسيتيرا. مي عندي واحد ليكسيدون ديال 17300، يعني لاكونت الاولاني في 2021 غنشد هاد 15075 خصني نحيد منها 17300. الوغ اش غندير؟ دونك لاكونت الاولاني غنخلص زيرو، ما غنخلص حتى حاجه، غنقص هذيك 17300 اشنو الشهر الاولاني هذاك لاكونت الاولاني ما غنخلص زيرو، وغتبقى شايطه ليا واحد 2125. لاكونت الثاني غنحيد منه هذيك 2125. دونك لاكونت الثاني غنخلص بحال غير بلاتي ديزولي غنديرو ديك 17000. دونك اش قلنا لاكونت الاولاني قلنا شحال؟ قلنا 60700 ياك، قسموها على 4 غتبقى لك 15175. دونك 15175 غنحيد منها 17300، يعني غتخرج ليا ناقص 2125. يعني لاكونت الاولاني غنخلص زيرو، وغيبقى عندي واحد ليكسيدون شايط ديال 2125. دونك لاكونت الثاني غنحيد منه 2125. شحال غيبقى عندي؟ غتبقى عندي 13050 هي اللي غنخلص في لاكونت الثاني. لاكونت الثالث غنخلصو عادي حيت مبقاش عندي اكسيدون، والرابع غنخلصو عادي صافي. وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لابليكاسيون هادي.
كنعتذر على الشرح اللي ما كانش مزيان، مي كنشرح لكم بالزربه على اساس اننا درنا دابا تقريبا شي 13 فيديو في لامبو سور لي سوسيتي. يعني الناس اللي كيتفرجوا في الفيديوهات من الاول هادشي غيجيهم عادي، مي اللي يلاه دخل الفيديو وشاف كيفاش كنشرح وما فهم والو خصو يرجع الفيديوهات الاولين باش يفهم مزيان. اذا بالتوفيق والى اللقاء.